ناس مراكش كاملين، السلام عليكم ورحمة الله. هاد الرسالة عاجله ومستعجله، بغيناها تنشر على اوسع نطاق للمراكشيين كاملين، الناس اللي في مراكش. اليوم الثلاث 12 شتنبر، لان الرسالة اللي درنا الصباح الاول يتسحبوها الناس قديمة. لا، اليوم الثلاث 12 شتنبر عندنا تواصلنا مع ناس تيقلبوا لينا على دواور في إجوكاك وصيفطوا لينا هاد المعلومات حصرية اليوم والبارح في الليل. خاص les mantes، كاين خصاص كبير، الناس باقيين في العراء في البرد. درنا مبادرة سميتها جيب لينا مانطا من داركم، الله يرحم الوالدين، مانطا وحده فقط. ما كاينينش les mantes باش نشريوهم. صيفطنا لكازا، كازا وما ادراك ما كازا، ما فيهاش les mantes نهائيا، ما فيهاش. كازا ولاو les mantes sur commande، لدرجة كنا مع الناس في الشمال ما لقيناش les mantes في الشمال. فلهذا قررنا اننا نديروا مبادرة ديال مانطا من داركم، الله يجازيك بخير. قولها الوالدة ديالك تاذن ولا الاب ديالك وجيب لنا مانطا قديمة جديدة كما كانت، مانطا وحده فقط. غنتلاقاو وحده مرجان ماركيت، ديكاتلو الاحباس المسيرة، ما بين مرجان ماركيت وديكاتلو الاحباس المسيرة. اليوم ابتداء من العصر حتى الفجر غيكونوا الطوموبيلات اللي غادي يحولوا الاماكن فين غادي ننطلقوا منها غدا. كاين ان شاء الله transport مستعدين، الناس تطوعوا معنا بزاف. محتاجين المانطاج ومحتاجين الله يجازيكم بخير الميكا. لقينا مشكل في الخيام، ما كايناش في المغرب كامل الخيمة، ولا حتى هي sur commande باش تخيط وتوجد. فاذا به تواصلنا مع الناس قال لك عتقونا غير بالميكا، هما غادي يقادوا خيمة من الميكا ومن الخشب من الاشجار، وغيقطعوا الاشجار وداكشي اللي خصهم وغيقادوا خيمة من الميكا. الله يجازيكم بخير. ال message ليك الاجر الا حتى ما ساهمتيش تنشروا. الله يرحم الوالدين والسلام عليكم. شحال جات؟ شحال اليوم كاينه الحرارة؟ واو واو واو، شحال؟ 50 مليون.